اهلا بكم معانا حبايب ميدلرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه هنا مع مسابقاتنا السريعه، هنا الكيس دهيت كانت زي ما قلنا كان اولد ميل وعنده شويه جاسترو انتستينال بروبلمز وويت لوس، وعملنا له بلاد بيكشر لقينا انيميا، وفي الفيزيكال اكزامينيشن لاحظنا وجود هذه الابنورماليتي، وكان سؤالنا ايه هي الابنورماليتي دي في الاغلب وتخلينا افكر في اتجاه تشخيصي شكله ايه. وهنا اهوت لما الاقي هذه الابنورماليتي في الكيس جاستروانتستينال بروبلم في اولد ميل، لازم افكر في احتمالات الاكانثوزس نيجريكنس دي سكين ليجن، كان بيجي مع بالذات في حالات الايه الجاستريك ادينوكارسينوماس، يعني بيبقى indicative to some extent يوم ما الاقي اعراض جاستروانتستينال بروبلمز زي ما شفنا في اولد ميل ومعاه ويت لوس ومعاها انيميا مع الليجن ده، دي احتمال تبقى ايه اكانثوزس نيجريكنس اللي هي بتدي بريليمينري هنت او دايجنوزس ناحيه الايه الجاستريك ادينو ايه كارسينوماس. فهذه هو ده كان الحل. الكيس دهيت اللي كان قلنا جي اي تي ترابلز مع شويه انيميا مع ويت لوس، شفنا الليجن ده حاله اكانثوزس ايه نيجريكنس اللي بتيجي تيبيكالي مع حالات الايه الجاستريك ايه ادينو كارسينوماس. والى اللقاء مع الاسئله الاخرى باذن الله. شكرا جزيلا.